وهي بتفتح الباب اتفاجئت انها معاه وقريبين من بعض جدا، فاتصدمت اول ما شافت كده. مراد بعد عن السكرتيرة بانفعال وبصلها. انت غبية، مش عملوا الباب علشان تخبطي عليه. اخبط عليه؟ يعني هو ده اللي همك؟ ما كنتش مهتم خالص باللي واقف بتخوني مع واحدة ما تسواش. احترمي نفسك يا ميس، الكبير معرفش العيب، بأي حق يعرفه الصغير. شاور للسكرتيرة تخرج وبعدين قربها منه وزعق فيها. ده مش اسلوب واحدة محترمة، وبعدين انا اعمل اللي انا عايزه. ايوه بس دي خيانة. لو كنت قلتلك اني بحبك ما تبقاش خيانة، بس انا لا قلتلك ولا وعدتك بحاجة. انت مستوعب كلامك اللي بتقولهولي؟ طبعا. وبعدين بص لنفسك في المراية، حتة عيلة لا راحت ولا جت. اكيد مش هوقف حياتي عليكي، لازم الواحد يبص لواحدة تدخل دماغه وفي الاخر يتدبس في الجواز منك. طلعت وجريت على برا، لكن فجأة سمع صوت صعب جدا، بص لقاها مرمية على الارض. انا قلت لك كرهها فيك، مش موتها يا مراد، ما قلتش ليك تخسرني بنتي.